العالم الهولندي فرانك هوجربيتس بيعود بتنبؤ مرعب جدا، وهو زلزال المغرب. وصادم في الموضوع ان الزلزال ده حدث بالفعل من ساعات قليلة. الصادم بقى ان العالم ده تنبأ بالزلزال في يوم 30 اغسطس، يعني قبل 9 ايام من وقوع الزلزال، وقال ان هيحصل زلزال في المغرب قوته هتتخطى 6 ريختر. وبالفعل هو ده اللي حصل، وحدث زلزال بالمغرب قوته تخطت 7 ريختر. ده غير بقى ان الزلزال ده ضرب الاراضي المغربية بعد منتصف الليل. وطبقا للمركز الألماني لبحوث علوم الأرض، الزلزال مركزه على عمق 10 متر تحت الأرض، واستمر لمدة 120 ثانية، ودي طبعا أطول مدة بالنسبة لزلزال. الغريب إن العالم ده قدر بالفعل يتنبأ بزلزال تركيا وسوريا قبل وقوعه بساعات قليلة. فهل الموضوع مجرد صدفة، ولا العالم ده بالفعل بيقدر يتنبأ بالزلازل بمنتهى الدقة دي؟ رحم الله كل شهدائنا في المغرب، ربنا يصبر أهاليهم. وطبعا